عليكم احبابي، مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى انكم تكونوا بخير يا رب وفي احسن الاحوال. اليوم غيكون مغربي، يوم مغربي مميز بالكسكس، لان الكسكس هو الاكلة المفضلة عند حماتي. So قلنا نفرحوا اليوم ونوجدوا لها الكسكسو. غادي تفرح بزاف لان الكسكسو هي الاكلة ديالها المفضله، المغربية المفضله، سواء هنا في المغرب، هنا في الهند ملي كنطيبها، ولا في المغرب. الاكلة المفضلة عندها هو الكسكسو. قلت نوجدوا لها هكذا شويه. خليكم معنا، ومن بعد غادي نمشيو لواحد السوق، سوق الجمله، اقدم سوق. الحقيقة ما عنديش معلومات عليه، غادي نمشي ليه لاول اول اول مره. هذا السوق هذا اول مرة غنعرف عليه، ما عارفاش، عنديش عليه معلومات. الصدف هي اللي غادي تورينا هذا السوق هذا. كتعرفوا اللي كنعرف عليه انه السوق قديم هندي، ولكن ماشي ما بين الاكبر الاسواق. غادي نمشيو ليه ان شاء الله باش نصوروا فيه. يلا خليكم معنا. للحب في خير الورى، الورى للحب في خير. بعد ما ساليت الكسكسو حبطناه دابا باش ناكلو. هنايا في الكسكسو كيعجبهم الروا بزاف، المرقه بزاف، لهذا غتشوفوا دائما الكسكسو عندي مروي بزاف. अस्सलाम वालेकुम। खुसखुस बनाया आज, खुसखुस खाएंगे। नई डिश बनाई है, मोरक्को वाली। खाएंगे, देखें कैसे लगेगी। बहुत अच्छा लगता है। हाँ, कभी कभी बना लेते हैं। सब पूछो अपनी तबीयत ठीक है? सब। अल्हम्दुलिल्लाह। और तबीयत पूछते हैं सारे, इसको मैसेज कर दे। अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक हो आप? ठीक हो? हाँ बेटे, बस। درنا كسكسو، دابا غادي ناكلو نتغداو وخليكم معنا. للحب في خير الورى، الورى للحب في خير الورى، الورى محمد طبيب القلوب، محمد طبيب القلوب. شوفوا هاد الحلوة هادي ديال البرفي. واحد الحاجه، من بعد ما كيكملوا الاكل ديالهم الهنود، لابد انهم كي ياكلوا شي حاجة حلوه. هادي برفي مصوبه غير بالحليب. كاينه ديال الحليب، هادي ديال الحليب، وكاينه ديال الاكاجو اللي كلها اكاجو. Donc كتعجبني ديال الاكاجو. دابا غنجرب هادي ديال الحليب. احبابي، من بعد ما تغدينا دابا غادي نتسنى صدف. غنمشي نبدل حوايجي بعدا ونتسنى صدف تجي، وهكذا غادي تدينا معاها لواحد السوق. كتعرفوا هو سوق الجمله، سوق صغير ما كبيرش بزاف، ولكن هذا السوق سوق من بين اقدم الاسواق الهنديه. هكذا كيبيعوا فيه هذاك الشيء يعني ديال الجمله، كيبيعوا للشركات، شركات هكذا. خليكم معنا دويره نكتشفوا. يلا معنا نكتشفوا هذا السوق هذا ثاني، ونقول لكم الاسم ديالو. هي اللي غتقول لنا الاسم ديالو حيت انا ما عارفاش، عمرني ما مشيت ليه، هذه اول مرة غادي نمشي نشوفو ونضربوا فيه دويره ونشوفوا شنو الاشياء اللي فيه. واخا ما غاديش نقدروا نشريو لانه كيبيعوا بالجمله. يلا معنا. खैरियत पूछो कभी तो कैफियत पूछो तुम्हारी। Market name? This is export market. It's near our house, and here we can find good clothes, good dresses, and we are searching for that. Tell me what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you need. Tell me, tell me, tell me. Just one thing. Alone and loud, that's how I feel. I dream all night and day. Could you give us a